مساء الورد، مساء النور، مساء الياسمين. اليوم بغيت نجاوبكم على شي اسئلة كيطرحوهم عليا الناس، كيسولوني الناس تيقولوا لي واش مجوجه، سميتك الحقيقية، علاش درتي هاد القناة، فين تلاقيتي مع راجلك. كاينين شي اسئلة، المهم انا غادي نجاوب باش نريح شحال من واحد وباش الناس ما باقيش يسولوني هاد الاسئلة هادي. اولا الاسم ديال القناة هو سميتي الحقيقية، هو الزنجاري سعاد، اللي ديما تنكتب هنايا الفوق تنكتب الزنجاري سعاد، هذاك هو الاسم ديالي الحقيقي، هو سميت القناة. واش انا مراكشيه؟ واش انا انا مراكشيه، واخا l'origine des origines ديالنا تيقولوا ادارسه، ولكن انايا مراكشيه حيت جدودي وجدود والديا كبروا هنا في مراكش. فين خدامه؟ خدامه في شركة حره خاصة privée. مجوجه؟ oui، مجوجه وعندي جوج وليدات، عندي جوج وليدات تويمين، des jumeaux، الله يحفظهم ويخليهم ليا والله يخلي لكم وليداتكم. فين تلاقيت انا وراجلي؟ تلاقيت انا وراجلي في هاد الشركة هادي، خدامين بجوج وتفاهمنا، وجا عندي قال لي نتزوجوا، قلت ليه مرحبا حيت فيه des points، فيه شي حويجات عاجبيني انايا، الله يخليه ليا يا ربي ويحفظو ويسترنا ويستر كاع المسلمين. سولتوني قلتوا لي شحال عندك ديال خوتك وخواتاتك؟ خوتي ما غاديش نهضر عليهم لان حياتهم الخاصة ما بغاونيش نجبدها، ما غاديش نهضر لكم عليهم، الله يعاونهم هما وليداتهم. عندي جوج خواتات، جوج خواتات، وفاء وخديجة، هما هادو هما عينيا. الا قلتوا لي شكون هي اللي صريه وشكون هي اللي منيه ما غاديش نفرق بيناتهم، المهم هما هادو هما عينيا، صحاباتي وخواتاتي وبناتي وكل شيء فيهم. علاش درت القناة؟ وامتى درت القناة؟ انا القناة درتها في 2015 2015، ولكن ما عمرني ما قلتها حتى حد، بقيت شحال تشاورت مع خواتاتي بجوج، قلتها لهم، قالوا لي شجعوني وقالوا لي صافي ديريها وديري des vidéos هذا وهذا. المهم شجعوني، ما قدرتش نقولها لا لراجلي ولا للدراري خوتي ولا وليداتي ولا حتى شي حد. بقيت شحال واحد النهار حتى le mois 10 2018، شوفوا شحال المدة وانايا ما دايرة فيها والو، ما لونسيت فيها حتى شي فيديو ولا والو. واحد النهار عاودت قلتها لخواتاتي وما تيشجعوني، وكاينه واحد صاحبتي تتشجعني حتى هي وداكشي، وانا نقول بلاتي نتشاور مع راجلي وليداتي نشوف شنو غيقولوا لي. المهم تشاورت معاهم قلتها لهم ويشجعوني، قالوا لي يا الدراري، قالوا لي وليداتي يا ماما ديريها وراه هذا وراه الناس هادي وهذا. راجلي قال لي ما عندي حتى شي مشكل، ما كاينش عندي le problème، ديريها الله يسهل عليك، الله يخلي ليا يا ربي، ديما كيشجعني وديما واقف جنبي. صافي تشجعت في le 25 في le mois 10 2018، قلت اجي وانا لونسيت واحد الفيديو درتو pour essayer. صافي شفت الناس بداو يدخلوا وداكشي، صافي وانا بدات نشجع، صافي وانا نتلونسا. علاش درت القناة؟ درتها على جوج الحوايج. الحاجة الاولى هو انني انا اجتماعية وعزيزين عليا، عزيز عليا الهضرة والخرجات مع الناس، وعزيز عليا الطبيعة، وعزيز عليا البلاصة اللي فيها شي حفلات، البلاصة اللي فيها الناس كتار، عزيز عليا نحل المشاكل ديال الناس، عزيز عليا نعرف فيا واحد حب استطلاع شوية. الا التجأ ليا شي حد ما تنحملش يمشي خاوي ولا ما دارش مني شي حاجة، المهم الا جا طلبني شي حد على شي حاجة خصني نعطيه، خصني نوقف معاه، فهمتي؟ المهم تيقولوا لي سيده مواقف بيني وبينكم، وما عرفتش نتوما غادي تكتبوا لي من تحت تقولوا لي واش نيت هاد الهضرة كاينه. المهم عزيز les masques، عزيز عليا les masques ديال الشعر، ديال le jeu، ديال le corps، عزيز عليا. نكتب بحال هكا. ديك الساعة فاش كنت باقا صغيره، كنت ديك الساعة في ال secondaire، يلاه طلعت ال secondaire، كان عندي واحد ال registre وتنبدا تنكتب فيه امثله، حكام، شعر، ابيات شعرية هكا، بعض المرات خواطر، بعض المرات شعري تنختارعو شي اغنية سمعتها هكا ب l'anglais، français، اي هذا، بالعربيه. الناس اللي كيعرفوني راه عارفين هاد ال registre، ولكن راه dommage تسرق ليا، ما عرفتش شكون اللي سرقوا ليا. تنعطي للناس، الاساتذة ديالي والبنات اللي كانوا معايا تيكتبوا ليا كتا هما. المهم كان عندي زوين هذاك ال registre، ولكن dommage ما عرفتش شكون اللي داه ليا. وهذا الشيء كله هو، ولكن الحاجة اللي مهمة الثانيه، علاش انا درت هذه القناة وعلاش انا اجتماعية وعزيزه عليا نحل المشاكل ديال الناس، كان الوالد ديالي الله يرحمه كان عليه واحد الهيبة وواحد الوقار، وكان تيلتجئوا ليه الناس، كان تيلقى يحل المشاكل. دابا دوك الاهل ديالو وصحابو، دوك الناس اللي قراب ليه بحال خوتو وخواتاتو ووليداتو، كانوا اللي عنده شي مشكل هكا كيما بغا يكون المشكل، عائلي ولا مادي ولا ديال الخدمة ولا هذا، تيجيو عنده تيعاودوا ليه وتيلقى لهم الحل. وانا انا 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 ديك الساعة تيعجبني ديك الطريقة باش تيهضر معاهم، وديك الطريقة باش هذا ما عرفتش تتعجبني. ودابا كاع دوك بحال دابا مثلا شي بنت ولا شي مراة من العائلة قراب، انا تندوي لكم على القراب ديالو، بحال عمامي، عماتي، بنات عمتي، بنات عمي، دوك اللي قراب، كان عندها شي مشكل هكا ما قدرتش هي تعاودوا لي، تتقولها لماما الله يرحمها، تتعاود لها، تتقول لها المشكل وهي تتوصلوا لي هي بطريقتها وتلقى لهم الحل. وحنا حتى حنا وليداتو كنا ديك الساعة انا وخوتي وخواتاتي، حتى حنا اللي عندها شي مشكل هكا في القراية ولا في الخدمة ولا حتى فاش تزوجنا، اللي عندها شي مشكل هكا بسيط تجي عنده وكان تيلقى الحل، تيلقاه تجيب ليه المشكل كبير وتيجي يحلو لك تيولي بسيط تيبان ليك، تجيب انت المشكل كنت الجبل تيلقاه. داكشي علاش انا قلت انا عارفه هادشي وعزيز عليا نحل المشاكل وعزيز عليا نفيد الناس ويستافدوا مني وداكشي، قلت مالي ما ندير انا هاد القناة حتى انا نفيد الناس داكشي اللي عندي، واللي عنده شي مشكل يقولوا لي حتى انا نعاونو نحل ليه هادشي وصافي وتشجعت. وهادشي علاش كاع درت هاد القناة، حيت قلت لكم عزيز عليا نحل المشاكل ديال الناس. كانوا شي بعض صحاباتي كانوا تيقولوا لي انت راه دايرة بحال السيدة ليلى. كانت واحد كانت هاد السيدة ليلى كانت برنامج كان تيدوز في الراديو مع 10 الصباح ولا مع 11، كان اللي عنده شي مشكل كان تيعيط لها وتتحل ليه المشاكل. حتى ديك الساعة كاع صحاباتي والناس اللي كيعرفوني كان هذا. والوالد الله يرحمه بقوة ما كان عزيز عليه يحل هكا هاد الشيء، وكان تيهضر هو الهضرة ديالو باختصار، جوج كلمات ثلاثة مختصرين وفهمتي انت اللي سولتي ولا انت اللي عندك مشكل. لدرجة ان صحابو قال لك فاش كان تيقرا les amis ديالو الخدمة وداكشي كانوا تيقولوا ليه سقراط، حيت كان بحال شي فيلسوف تيقول لك كلمة ولا جوج صافي. الله يرحمه مسكين ويوسع عليه. شتي الا بديت تنهضر لكم على الوالد راه ما غاديش نسالي، راه خاصني 20,000 فيديو كورون طلعت في اليوتيوب. انا درت لكم هذا الفيديو هذا اليوم حيت البارح درت لكم، قالوا لي الناس بكاو في داك الفيديو وتقلقوا وحزنوا كل واحد. اليوم انا درت لكم هذا الفيديو باش تنساو الفيديو ديال البارح، و اللي عجبو la vidéo ديالي، اللي عجباتو هذا الفيديو يدير like ويضرب الجرس، واللي اول مرة كيدخل يدير اشتراك. وكنرحب ديما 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 بالناس القدام والناس الجداد، وانتظروا مني الجديد. وكنقول لكم ديما ديما خاصكم تكونوا مبتسمين، ديما الابتسامة الله يخليكم، وديما متفائلين وديما ايجابيين، وراه باقي الخير لقدام، وراه مادام ان الحياة عايشين وكنشوفوا وكنسمعوا وكنهضروا وكناكلوا بخير وعلى خير، وتنلقاو راه باقي الخير في الدنيا القدام ان شاء الله. وقال لك tant qu'il y a de vie il y a l'espoir، ديما كاين l'espoir. والى موضوع اخر والى فيديو اخر ان شاء الله باذن الله. تشاو تشاو.